Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et je vous souhaite un bonjour Inch'Allah et une bonne continuation لمسيرة الدراسة ديالكم إن شاء الله. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله في امتحان جديد، امتحان ديال كازا 2019 راتراباج ديال الجبر سيمستر 2 ديال الناس ديال ليكونومي اي جيستيون. دونك بالنسبه لهذا الامتحان ان شاء الله فيه واحد 8 ديال لي كيسيون، 8 لي كيسيون اللي فيه ان شاء الله. غنحاول نقسم هذا الامتحان على شكل جوج فيديوهات. الفيديو الاول غادي يكون من لا كيسيون 1 حتى لا كيسيون 5، و فيديو اخر تتمه ان شاء الله، والله يوفق الجميع. دونك غنمشيو نبداو التصحيح ديالنا ان شاء الله. دونك لا كيسيون الاول عطانا واحد دو ماتريس ا اي بي. لا كيسيون هو calculer a moins b tout à la puissance 2. دونك هذا هو لا كيسيون ديالنا، عطانا واحد جوج ماتريس ا و بي اي calculer a moins b tout à la puissance 2. دونك غنحسبو هاد الحساب، حساب عادي هذا ما فيه حتى حاجه. المهم نشوفو ان شاء الله التصحيح ديال هاد السؤال. دونك هذا هو السؤال ديالنا ا اي بي. لا كيسيون هو calculer a moins b à la puissance 2. دونك ما عندي حتى مشكل، بزاف ديال الطرق باش تحسب هاد a moins b à la puissance 2 فيه بزاف. المهم الطريقه سهله، غتحسب a moins b. لا بروميير شوز غتحسب ا موان بي، يعني ماتريس ناقص ماتريس. كنعرفو ان الا بغينا نديرو ماتريس ناقص ماتريس كنديرو لو كومبوزون ناقص كومبوزون ديال لي ماتريس كلش، يعني كومبوزون الاول ناقص الكومبوزون الاول ديال الماتريس الثانيه، كومبوزون الثاني ديال الماتريس الاولى ناقص الكومبوزون الثانيه ديال الماتريس الثانيه، هكذا دوالي حتى تكمل لا سوستراكسيون ديالك. دونك واحد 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 جوج، ساهل ساهل. غدير 5 ناقص واحد هي 4، جوج ناقص واحد هي واحد، 3 ناقص واحد هي جوج، 4 ناقص جوج هي جوج. دونك ا موان بي هو هذا. دونك هنا دابا كتساوي واحد الماتريس سمي واحد سي، دونك ا موان بي كتساوي سي. دونك دابا غنحسبو او كاري، يعني الا بغينا نحسب ا موان بي او كاري يعني كنحسب سي او كاري عادي. وقلنا لكم ان سي او كاري بحال اكس، او كاري كتساوي اكس ضارب اكس، بحال لي نومبر على نومبر غيالي او كاري كتساوي اكس فوا اكس. دونك غنساوي سي ضارب سي، غندير الضرب عادي. دونك كتساوي الماتريس ديالنا 4 واحد جوج جوج ضارب نفس الماتريس 4 واحد جوج جوج. دونك اشنو قلت لكم؟ ملي غدير الضرب حاول تفكر في هاد الطريقه هادي، يعني كتمشي كتنزل. دونك كدير اللين الاول كتفرقو على الاخرين صافي. دونك غنهز هاد اللين الاول غنضربو في هذا. كيفاش غنضربو؟ نتبع معايا، يعني كنضرب هاد الاول في الاول 4 ضارب 4 زائد الثاني في الثاني 1 ضارب 2، وهكذا دوالي. عاوتاني هذا في الثاني ياك، غادي يساوي 4 ضارب 1 4 ضارب 1 1 ضارب 2. تري سامبل. 2 غنهز عاوتاني هاد لا ليني 2 وغنفرقو على لي كولون بجوج. 2 ضارب 4 زائد 2 ضارب 2، عاوتاني نهز هاد لا لين الثاني مع لا كولون 2 ياك. غير هاد الطريقه دابا اللي قلت لكم هنا غير باش ما تنساش، باش ما تمشي وتمشي دير هادي في هذا ولا دير، حاول تفكر انت في هادي هكا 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 صافي. دونك 2 في 2 زائد 2 في 2، 2 في 1 هنا 1 2 ضارب 2 صافي. دونك الماتريس ديالنا شحال كتساوي؟
4 في 4 16 زائد 2 هي 18 ياك. 4 في 1 هي 4 زائد 2 هي 6. 4 في 2 هي 8 زائد 4 هي 12. 2 ضرب 1 هي 2. 2 زائد 2 ضرب 2 هي 4 زائد 2 هي 6. دونك هذا هو الضرب ديالنا، ما فيه حتى حاجة. دونك لا كيسيون الأول هو هذا. دونك ننتقلوا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 اشنو كيقول لنا؟ عطانا واحد دو ماتريس A et B، ماتريس جداد ماشي بحال الكيسيون الأول. و لا ريبونس لا كيسيون زعما هو كالكولي لانفيرس، يعني غنحسبو لانفيرس دو A et B. شوفوا كيفاش غنديرو على لانفيرس. دونك هنا غنحسبو A موان ز ولا و B موان ز. هذا هو لا كيسيون ديالنا. دونك توجور تشوف بحال هاد لا كيسيون هذا كيكونوا عندنا دو ميثود، ويني ميثود اللي كتكون اللي معروفه واللي ما تخطأ فيها هي الطريقه ديال ديتيرمينون. دونك بحال A موان ز كتساوي 1 سور ديتيرمينون دو A ضارب الكوماتريس دو A ترونسبوزي. دونك بغينا نحسبو A موان ز كتساوي 1 سور ديتيرمينون دو A فوا الكوماتريس ترونسبوزي دو A. دونك هنا جوج الحالات هنا بحال غيتقسم على دو كيسيون. الكيسيون الاول هو نحسبو ديتيرمينون، الكيسيون الثاني خاصنا نحسبو الكوماتريس ومن بعد نديرو ترونسبوزي. صافي. دونك غنبداو نحسبو ديتيرمينون. ديتيرمينون دو A من بعد نشوفو ديال الماتريس بي راه تري سامبل. ديتيرمينون دو A هو ناقص 5 1 4 2. صافي. ديتيرمينون ملي كيكون 4 د الأعداد راه ساهلة، كضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك ناقص 5 ضارب 2 ناقص 4 ضارب 1 شحال؟ 10 ناقص 10 ناقص 4 هي ناقص 14. تري سامبل. صافي، ما عندنا حتى مشكل هنا. دونك حنا حسبنا لا كيسيون 1. لا كيسيون 2 هو خصنا نحسبو الكوماتريس دو A. لو كوماتريس دو A توجور كوماتريس دو A راه ماتريس، غير ماتريس خاصك تعرف تحسب الكوماتريس دو A. الكوماتريس دو A اشنو كتحط هنا؟ كتحط هنا كتحيد، كتمشي للماتريس A كتحيد اللين الاول اللين الثاني. صافي. كتبقى لنا جوج، حنا كنديرو جوج. كتمشي لهذا غير خصك من الاول هنا دير زائد هنا، دير ناقص ناقص هنا زائد. صافي. هاد الكومبوزون الاخر كتحيد لا لين الاول مع لا كولون الاخر كيبقى لك 4 هي ناقص 4. صافي. نمشيو لهذا، هذا كنحيدو هذا مع هذا. دونك لا لين الاول مع لا كولون، الكولون الاول مع لا لين 2 غادي يبقى لنا 1. ونمشيو للاخر نحيدو هذا مع هذا غيبقى لنا ناقص 5. دونك الكوماتريس دو A هي هادي، والترونسبوزي ديالها توجور ترونسبوزي الى عاد كولون كتردو ليني، الا كان ليني كتردو كولون ياك. هذا ليني غنردو كولون. صافي. 2 ناقص 4 هذا ليني غنردو كولون ناقص 1 ناقص 5. دونك هذا هو الكوماتريس ترونسبوزي. دونك A موان ز شحال كيساوي؟ كيساوي 1 سور ديتيرمينون دو A. نعاود نكتبها على قبل من بعد نعوض. كوماتريس دو A 1 سور ديتيرمينون هو 1 ناقص 14 ضارب الكوماتريس ترونسبوزي دو A هي هادي 2 ناقص 4 ناقص 1 ناقص 5. دونك هذا هو A موان ز. لانفيرس دو A هو هذا. دونك من بعد هنا الا بغيتي تكمل الحساب ضرب هذا في هذا وضرب هذا في هذا وضرب هذا في هذا المهم يعطيك الحساب ديالك. صافي. ما بغيت تخليها هكاك راه المهم راه هذا هو لانفيرس دو A.
دابا غنشوفو لانفيرس دو بي. لانفيرس دو بي حتى هي نفس الطريقة. ان سور ديتيرمينون دو بي ضارب الكوماتريس دو بي ترونسبوزي. لا كيسيون الأول هنا كيديكومبوزا دو كوستيون. كيسيون الأول خاصنا نحسبو الديتيرمينون. كيسيون الثاني ياك خاصنا نحسبو الكوماتريس دو أ ومن بعد نديرو ترونسبوزي. صافي نفس الطريقة تاعنا. دونك خاصنا نحسبو ديتيرمينون دو أ. ديتيرمينون دو أ هو هذا. دونك هو 3 1 ناقص 6 ناقص 3 جوج 7 5 ناقص جوج 6. دونك الديتيرمينون ديال هذا اما ديتيرمينون بارابور هاد الكولون الاول ولا الكولون الثاني ولا الكولون الثالث بحال بحال. دي توجور هز هاد الكولون الاول. الا ما عندكش لي زيرو، الا عندك واحد لا كولون فيه لي زيرو غتمشي ليه هو، ما كاينش غتبدا بهذا تمشي عادي. دونك غتساوي 3 ياك غنحيدو هاد اللين الاول مع لا كولون الاخر. غادي يبقى لنا جوج مع 7 ناقص جوج مع 7 ناقص جوج مع 6. صافي ناقص توجور ناقص كديرها وعاود دير ناقص 3. صافي غتحيد هاد لا ليني الثاني مع لا كولون الاول. غتبقى لنا واحد مع ناقص 6 ناقص جوج مع 6. سي كلير. هنا زائد توجور كدير زائد ناقص زائد وتبع حتى توصل لبلوس انفيني ولا موان انفيني، المهم على حتى تكمل الحساب ديال لا ماتريس ديالك. زائد 5 كتحيد هذا مع هذا غادي يبقى لك واحد ناقص 6 جوج 7. دونك كنحسبو عندنا واحد ديتيرمينون صغير. ديتيرمينون ديال 4 الاعداد كضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا. 3 ضارب يعني كدير جوج ضارب 6 ناقص ديال عند الله هادي كتكون ديما ناقص جوج ضارب 7. صافي ناقص 3 ضارب 1 ضارب 6 ناقص كتكون ديما توجور ناقص جوج ضارب ناقص 6. صافي زائد كملو هنا 5 ضارب 1 ضارب 7 ناقص ديال عامة كتكون ديما جوج ضارب ناقص 6. صافي الحساب عادي هذا الا حسبتو. دونك الحساب عادي هذا ديرو في الكالكاتريس ولا حسبو. الا حسبتي غادي يعطيك ناقص 34 35 اللي عطاني انا. صافي المهم الحساب راه يمكن نغلط في الحساب. رد معايا البال في الحساب يمكن غلط في الحساب. دونك لا كيسيون الثاني هو هذا ما فيه حتى حاجه. حسبوا لانفيرس دو ا. دابا مازال ما كملناش لا كيسيون 2. مازال ما كملناش بي موان زان. دونك خاصنا دابا نحسبوا الكوماتريس ديال ا ديال بي. الكوماتريس ديال بي هو واحد لا ماتريس كبيره ياك كنديرو هكا توجور داير بحال هكا طي مع نتا توجور بحال هكا ياك فيه 3 تليني و 3 تليني. غدير بحال هكا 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 هكا. صافي وكتبدا بالزائد ناقص زائد ناقص زائد ناقص هنا زائد هنا ناقص زائد. صافي كتمشي لا ماتريس بي. لا ماتريس بي هي هادي. صافي لا ماتريس بي باش دير هاد الكومبوزون الاول كتحيد هذا وتحيد هذا كيبقى لك جوج 7 ناقص جوج 6. تمشي للثاني. الثاني كتحيد هذا مع هذا في هاد الماتريس كتحيد هذا مع هذا كيبقى لك ناقص 3 5 7 6. تمشي لهذا غادي يعطيك حيدو هذا مع هذا تعطيك ناقص 3 5 ياك جوج ناقص جوج. تمشي لهذا تحيد الثاني مع الاول تحيد الثاني مع الاول غادي واحد 6 ناقص 6 ناقص جوج 6. تمشي لهذا ياك غنحيدو هذا مع هذا غادي يبقى لك 3 مع ناقص 6 مع 5 مع 6.
تمشي عاوتاني للاخر، غتحيد هذا مع هذا، غادي يبقى لك 3 1 5 ناقص 2 ياك، وغتمشي لهذا الثالث الاول مع الاخر هنا، غادي يبقى لك 1 ناقص 6 2 مع 7، تمشي لهذا مع هذا، غادي يبقى لك 3 ناقص 3 ناقص 6 7، تمشي عاوتاني لهذا مع هذا، غادي يبقى لك النيشانات 3 1 ناقص 3 2. دونك مشيتو معايا هنا غنحسبو لي ديتيرمينو صغار، 2 ضارب 6 ناقص 2 ضارب 7 ياك، هنا ناقص 3 ضارب 6 ناقص 5 ضارب 7، هذا في هذا ناقص هذا في هذا، غنمشي عاوتاني لهذاك ناقص 3 ضارب ناقص 2 ناقص 5 ضارب 2، صافي. عاوتاني ندير ناقص 1 ضارب 6 ناقص 2 ضارب ناقص 6، صافي. عاوتاني نمشيو للثاني 3 ضارب 6 ناقص 5 ضارب ناقص 6، وهكذا. دونك الحساب غادي يكون بحال هكا، دونك 2 ضارب 6 ناقص 2 ضارب 7 غتعطينا 26. دونك ها الحساب عادي، هذا غتعطينا هاد الماتريس هادي، دونك هادي اللي كتسمى الكوماتريس دو بي ياك. من بعد غنديرو الكوماتريس دو بي ترونسبوزي، صافي. ترونسبوزي اشنو قال لكم ترونسبوزي؟ الا كان لين كتردو كولون 26 53 ناقص 16 ياك، ناقص 18 48 11، صافي. هاد اللين كتردو كولون 19 ناقص 39 12، هذا هو ترونسبوزي ديال الماتريس بي. دونك هادشي كلشي بي موان 1 سور ديتيرمينو. شحال لقينا في ديتيرمينو ديال بي؟ لقينا فيه ناقص 1 سور ناقص 35، دونك كتعطينا 1 سور ناقص 35، يعني هي ناقص 1 35 ضارب هاد الماتريس هادي، صافي. ضارب هاد الماتريس نحطوها هنا. دونك بي موان 1 هو هذا. لا كيسيون تري سامبل. دونك لا كيسيون 2 هو هذا، توجور قال لك حسب لانفيرس ديال واحد لا ماتريس، لانفيرس ديال واحد لا ماتريس ا، خاصك اول حاجه تحسب الديتيرمينو ديال ا ضارب الكوماتريس، من بعد الكوماتريس كدير ترونسبوزي، صافي. يعني بحال كيكون لا كيسيون نديفيزي 3، عندك هذا مع هذا ومن بعد هذا ومن بعد كدير لهم الضرب كلشي، صافي. دابا غندوزو لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 اشنو عطانا واحد بي 1 et P2 deux applications de R2 dans R2، يعني عطانا واحد دوز ابليكاسيون. هاد دوز ابليكاسيون معرفين بي 1 دو اكس اي كتساوي هذاك العجب مع بي 2 اكس اي كتساوي هذاك العجب اخر. ولا كيسيون شنو هو لا كيسيون؟ كالكولي بي 1 رون بي 2 et بي 2 رون بي 1. كيفاش؟ دونك خاصنا نحسبو هادو. يلا نشوفو كيفاش غنديرو هاد لا كيسيون نحسبوه، حتى هو تري سامبل او غادي يعجبهم ان شاء الله. دونك لا كيسيون 3 هو هذا، عطانا بي 1 عطانا بي 2 ياك، دوز ابليكاسيون لينيير ولا اللي بغا يكون، المهم دوز ابليكاسيون اللي كنعرفو حنا، صافي. وقال لنا لا كيسيون الاول حسبو بي 1 غون بي 2 اكس ايغري، صافي. قبل ما نعطيكم هادي غنعطو اف واحد المثال تكون ساهل، اكس جي دو اكس كتساوي ايغري. دابا قلنا نحسبو ياك اف غون جي دو اكس. توجور كتشوف بحال هادي حاول تعوض، راه كتساوي المعنى ديالها جي دو اكس ياك. اش كدير من بعد؟ كدير من بعد كتعوض جي اللي كاينه لداخل. شحال التعبير ديال جي؟
تعبير جي هو إكغيك. من بعد كتعوض اف دو إكغيك. اف دو إكغيك هو اف دو إكس كتساوي إكغيك. حتى هنا هادشي اللي غنديرو كتساوي بي أن ياك غون بي دو دو إكس إكغيك ياك شحال تساوي بي دو. بي دو ها هي غنعوضها بهادي النيشان دو إكس موان إكغيك ياك دو إكس موان تروا إكغيك. ها دونك حنا حسبنا بي أن و بي أن كنعرفو حنا إكس إكغيك. دونك فهنا دابا بحال إكس ديالنا هو هذا، هاد إكس هذا هو هذا، بحال إكغيك هو هذا. دونك كوا دونك هاد بي أن كتساوي هادشي. دونك البلاصة فين لقيت إكس غنعوضها بهاد إكس كبيرة هادي، والبلاصة فين لقيت إكغيك هنا غنعوضها بهادي. غنشوفو علاش، شوفو كيفاش. دونك كتساوي 1/6. إكس ديالنا في هاد الحالة هو 2 إكس ناقص إكغيك، هو 2 إكس ناقص إكغيك صافي ناقص 3 إكغيك. إكغيك ديالنا هو هذا 2 إكس موان 3 إكغيك ياك. الفاصلة هي هاد الفاصلة ولا شحال تما إكس في هاد الحالة هو 2 إكس ناقص إكغيك، 2 إكس ناقص إكغيك ياك ناقص 2 إكغيك. 2 إكغيك في هاد الحالة هو 2 إكس ناقص 3 إكغيك صافي. هذا هو بي أن غون بي دو. دونك من بعد هنا غدير النشر وداك النشر وغتجمع اللي فيهم إكس بوحدهم واللي فيهم إكغيك بوحدهم وغادي يعطيك بي أن غون بي دو صافي. تري سامبل هاد لا كيسيون. وحتى لا كيسيون دو بي غون بي أن حتى هو تري سامبل إكس إكغيك، غير قلبناهم. دير نفس الطريقة بي دو ياك كتساوي غون بي أن دو إكس إكغيك. غتمشي تعوض هاد بي أن بلا فالور ديالها ياك. من بعد غتعطيك واحد بي دو ديال شي حاجة هنا شي حاجة هنا، يعني هادي غتكون هنا وهادي غتكون هنا. من بعد انت هنا غتكون دي إكس ديالك الجديدة هي هادي و إكغيك الجديدة هي هادي، وغتعوض بي دو هي إكس إكغيك، يعني البلاصة فاش لقيتي إكس هنا غتعوضو بهادي يعني هادي. دونك هاد لا كيسيون نخليها لكم تصوبوا. إذا عندكم شي مشكل ولا شي حاجة قولي في الكومونتير. لا كيسيون 4 ننتقل لا كيسيون 4. اش كيقول؟ كيقول دوني لو سيستيم جينيراتور دو جي. عطانا واحد لونسومبل تما جي كتساوي داك الشيء كان تما فيه واحد لا كونديسيون تما. قال لك كنحددو سيستيم جينيراتور، يعني نشوفو كيفاش غنديرو لهاد لا كيسيون. دونك عطانا هاد لا كيسيون جي كتساوي هاد لونسومبل ديال لي زيكس إكغيك أبارتيان ار 3 بحيث 8 إكغيك ناقص 3 زي كتساوي 0. وقال لنا غنحددو سيستيم جينيراتور. سيستيم جينيراتور هو واحد لا فامي فيها دي فيكتور بإكس إكغيك زي ياك، وخص تحقق الشرط ديال 8 إكغيك ناقص 3 زيد كتساوي 0. دونك غنمشي نحددو هاد السيستيم هذا. دونك غندير واحد سوا ياك توجور داير بحال هكا نتا إكس إكغيك زيد كاينه في ار 3 بحال هادي تلك ياك 8 إكغيك كتساوي ناقص 3 زيد. دونك هنا اش غنديرو؟ غنحددو واحد بدالات الاخر باش نحددو لي فيكتور ديالنا. دونك غنديرو 8 إكغيك كتساوي 3 زيد ياك، يعني إكغيك كتساوي 3 سوغ 8 زيد. دونك من بعد هنا غنهزو هاد إكغيك هادي غنعوضوها هنا صافي. غنعوضوها هنا غتعطينا إي إكس هي هاديك إكغيك هي 3 سور 8 زيد مع الزيد صافي. هاد الفيكتور هادي نفكوها. كيفاش غنفكوها؟ يعني كتساوي إكس 0 0 ياك. المهم غير تبع معايا راه غتفهم. يعني 0 هنا 3 سور 8 زيد مع الزيد صافي.
الا حسبتي هادي مع هادي غتعطيك هادي. كيفاش غتحسبها؟ يعني كتحسب هذا مع هذا اكس زائد زيرو كتعطيك اكس، زيرو زائد هذا كتعطيك هذا، زيرو زائد الزيد كتعطيك الزيد هي هادي. دونك كنعملو باكس ياك تعطينا واحد زيرو زيرو كتعمل باكس عادي بحال ضربتي في عدد، ياك كتعمل بالزيد هنا في هاد الحالة زيرو تلاتة سور تمنية واحد. دونك السيستيم جينيراتور ديالك هما هاد لي فيكتور هادي، هادي في ان و في دو، يعني في ان و في دو. صافي هذا هو السيستيم جينيراتور. دونك دابا غندوزو لا كيسيون 5. La question 5 اش كيقول؟ دوني لو نوايو دو لابليكاسيون بي ديال اكس ايكغيك زد كتساوي هذاك العجب. دونك كنحسبو نوايو، نوايو معروف كيتسمى الكور، يعني كنحسبو الكور عادي ما فيه حتى مشكل. دونك غنحسبو الكور ديال هاد لابليكاسيون بي. توجور معروف ان الكور ديال واحد لابليكاسيون بي راه هما لي فيكتور اكس ايكغيك زد اللي كاينين في ار 3. علاش ار 3؟ لحقاش عندنا 3 لي فاريابل بحيث يكون هاد بي دو اكس ايكغيك زد كتساوي زيرو ديال ار 3. المعنى ديال زيرو ديال ار 3 اني زيرو زيرو و زيرو. صافي هذا هو المعنى ديال كور. كور هو سو اسباس فيكتوريال ديال الاسباس ديالنا ار 3. دونك لا كيسيون، دونك الجواب اللي كنديرو توجور هو كنحددو هاد السيستيم هذا، يعني كنخرج لنا واحد السيستيم كنحلو هذاك السيستيم كتساوي زيرو زيرو زيرو. وهاد لابليكاسيون هو هذا، و فيكتور كتساوي فيكتور بمعنى تعطينا واحد السيستيم ديريكتومون. تعطيك هادي كتساوي زيرو، اكس بلس دو زيكغيك ناقص 3 زد كتساوي زيرو، هادي كتساوي زيرو، دو اكس بلس 4 إيكغيك ناقص 6 زد كتساوي زيرو، اكس بلس 3 إيكغيك ناقص 7 زد. دونك كتحل السيستيم ديالك، يعني تشوف السيستيم واش عنده حل ولا ما عندوش حل، ولا كيفاش كتكتب هذاك السيستيم. يعني يمكن تجبد شي حاجه بدلات شي حاجه اخرى باش تعرف اشنا هما لي فيكتور ديال الكور. دونك هنا الا مشيتو معايا هنا غندير هنا ضارب جوج، هاد المعادله الثالثه، وغندير هادي ناقص هادي. صافي كتساوي اكس بلس جوج إيكغيك ناقص 3 زد كتساوي زيرو، جوج اكس بلس 4 إيكغيك ناقص 6 زد كتساوي زيرو. وغنضرب هادي في جوج، هي جوج اكس ناقص زائد 6 إيكغيك ناقص 14 زد كتساوي زيرو. دونك غندير هادي ناقص هادي. صافي غندير هادي ناقص هادي. صافي اش غتعطينا هنا؟ غتعطينا السيستيم الاولى غنخليوها كما هي ياك ناقص 3 زد كتساوي زيرو، وهادي ناقص هادي غتمشي هادي مع هادي تعطيك هادي. علاش ما ندير هادي ناقص الثالثه ناقص باش ما تعطينيش الناقص تما، تعطيني جوج إيكغيك ياك، هادي ناقص هادي كتعطيك ناقص 8 زد كتساوي زيرو. سي كلير؟ دونك غنجبد هنا إيكغيك، إيكغيك هنا كتساوي 8 زد على جوج، وهاد إيكغيك غنمشي نعوضها في الثانية في الأولى. دونك تعطينا إكس ياك بلس إيكغيك، إيكغيك هو 8 سور جوج زد ناقص 3 زد كتعطينا زيرو. دونك إكس ديالنا ياك كتساوي 8 سور جوج ناقص 3 عملت بالزيد. دونك إكس مع إيكغيك هما هادو. دونك غنمشي نعوض في الفيكتور ديالنا، لي فيكتور أو اللي كنهزو، هاد لي فيكتور أو ياك غنعوضو إكس بالقيمة ديالو هو 8 سور جوج ناقص 3 ياك زد، ونعوض إيكغيك 8 زد سور جوج مع زد.
يعني غنعمل بالزيد صافي. الا عملت بالزيد هنا تعطيك 8 ناقص 3 جوج، هنا غير جوج ديال هادي ماشي ديال 3 ياك، 8 على جوج واحد. دونك الكور ديال بي، دونك الكور ديال بي التسميح راه ما بان شويه. الكور ديال بي هو الفيكت ديال هاد الفيكتور هادي، هاد الفيكتور في ان نسميه في ان صافي. دونك هذا هو الجواب ديالنا. الكور ديال بي هو في ان، هو هاد الفيكتور. ماشي بالضروره تلقى هاد الفيكتور، يمكن دير شي طريقات اخرى تلقى فيكتور اخرى، ماشي بالضروره هاد الفيكتور. ونلتقيو ان شاء الله في الفيديو اخر، والله يوفق. ونتمنى الى عندكم دي كيستيون طرحوهم، و ان شاء الله نتمناو تستافدوا معنا ان شاء الله.